سلام بكل كرنعة على متركبو تختاتلت مدبنا زينات زعلت حيزنا لكم قريبنا لنا فلما أرئست زينا كنسمعكم أب مواتر زاتو سرعة بلتقنا نتودكتو كتسقن درونات دو قلدون نبلي فرارح أب تقرأي أبناء حمدن ماين سرعة مسكف عنوات كم تفتسما كوميشن مسار الجنوسايد تقرأي قليزوم مراحتي تقرأي نأتغاغما ميديان ناي إرترا هاجر ناي مخان مسل ناي إثيوبيا في دقة بحر كسناي نبرون زرفودو تدمر 4 كيلو أبال سمرت بارتي طعام عردم حزر ما نابزر زرام كنسقركم أبي أحمد علي قبل علي درونات حيل أيرن فلوي زخنا بهجن أمنة زلوا سبيو كم ذكر أبرلما قريبو إسرائيل قبل علي إيران كنا أتاب زخفتة اللوان والتدراتا نب إيران كي سددت بمتقعة حيل أير طرح نزل ليتو تدرا ومرح غنص إلى شتاء كم زعوتت زملاخت زربا مزرابو زفلتيوم زي أب درونات أمينو سلطانو خعق أبزد الله أبي أحمد ساعتون نتأبايت زلو نبارا وخنتا تكواك عكتون تزيك على ناي موداتا ممارتو مخانجن دقاقيمو أب مزراب يركب سلطان تكنولوجياوي عقمتاتن ساعاتات كواخ عقب يخيل انتخونا أوارح الزلق قنا يكونن سنة قطبات عدن مرقع من سحد بعل سلطان والسانيو تيباقن نزم عريتي يكونتن زتأمي هزبي حانسا من تتوقيسو أمارات يوموتن حويتن غيرو نام معانتات سرعاتات يكم زبط عزة تراترا يكونن كابناي أبي أحمد تكنولوجي زبزح زونن يوم كبيت منقستهم كم بالون ويد ما فحنيان سمايت صغيلهم أبكالو تعدتات سقعتين يقوينهم فردهم زيصبيو نايلوم السبوحات مخاخت وعلم حديرون نابوت أطمم لا سماي ترفومن أب سراويتون مسارحتون أمنتو سينو أبدرون تصقع زحدر أبي أحمد مودة تعرض مخانا وحسك أي حبار مخانا بتدقاقامي أم مقلاز يركب مسزي بزتأساسر أبي أحمد علي دروناتو بمعلتو مغمت يعني غيرنا اللو نابنت بزيقاتات إمارات عرب زنكساسا وينغلونغ زعينتن شمونت دروناتا بدي سابا فليشو مهرر ميدا يغمت النيرو اتن 4 نبدبر زيت حال أيرا زاويرو ونالو سوارم درون استبالا ناي اربيجو قنبلا زسكمانا اشتي درونات دما ناب كتماتات بهردار غوندرن سمران انقساقيسو وانكم زلو يزقلز بزي كازي معرفو نفرتي سيفيل افيشن كومبليشا سمران غوندرن نميق ويكا أجت كتقاملن كم زخلي زحبر أبي حمد أبزح زوان كباب 550 كيلاتات ناي كويناتن درون أبرتي ناي كوينات نفرتن كم قصرن كابزيوم دما 4 زيغاتات إمارات عرب 10 زيغاتات تركي 8 زيغاتات تشاينا 2 زيغاتات يوكرين 1 زيغا دبو أفريقيا كم زركبوهم يزقلز لمعنا كابز حلف حموس كسابت مال غدام زوم كيلاتات أو كابتات باردار غوندر كومبولجا سمرا معرفو نفرت عدد كم زقبر دما تاقلي زلنم أب تقرأي أبناء حمدن ماين سرعة مسكة فعنوات كم استفاد أما كوميشن مسار الجنوسايد تقرأي قليزو أب تقرأي كونة تبايلو مسكة فزخون عنوات أبلع لسرعة ما يعني حمدن تقرأي كم استفاد أما تحبير الله أزيز تقلت أما صنعة الجنوسايد تقرأي نلع لغل التعامتات أبزق برو تخطاتها المرمرة ناي تقرأي سرعة حمد ماين نابزن برو ناي مملاس زخف درجة كم زور دائي تقليزو زلو أبو وحست رباطات كونة تبايلو كيميكالات محواس ناي ماي بومباتات مسرعون معناون كمون مدرا كم استفصمه وسيخ حبير اللهم كم مصنعة كوميشن مصنعة الجنوسايد تقرأي أبسنا مهدار كبابي كبير زخون عنوات بدمر كبابي 46.6 بليون دولار زقمت عنوات كم زقات أما أم مصنعته الرقاقي اللهم مرحت تقرأين أتغاقما ميديان أبز حز الساعات سرعة بلتقنا بأشحة زغطورو ناي ميديا سراوي تعلوو نزخونا نقر قدمو بناي بعلو من قديو ناي بعلو ترخاء ويكا ناي راشن زفتر بوغن مرحت تقرأين كل جزء دمت ويانا تقرأين تيفين ميديان حيزوم يوم زرقسو نساتنون بأقبابو يتقوم لنا ناي ميديا كالس كمي قلوات كمزلو ويردومن نامنت بريزيدنت تدسن نبزو ودو مسكدو أب عفار بزلو عطواز تقبرتون كوسا دحر ماينا بعالت كم زبال اتنقر مسحالفيهم مقلت أوزيهم كيتا نقرص أنيحو نتي أبتون ساز تفترة دماء بلتقنا بناي ميديا سراوي تبلو نابل بعلو رابحا قيروهم نتقدمايتون كوساقن بأقبابو كقربولون كقالعين يقبانيرون
بحفش مراحة سراوي تجري مراحة حوات مراحة منقسي أبناء ميديا تقاقمهم أزي مسكة فترح زي كونه كم هزو وغاز خفل زحت لنا اللوم أب تجري نزم زمعول زلو نجارات زو زلو نحسوت الرخاتاتن أن تقطعت زمكن ناي ميديا محور أقداسيو ربح تجري مسرت غيرو زنتف تجري بناي بتسقنا ناي ميديا بروباغندا كتسعر أي جبان ناي ኤርትራ ሃገር ናይ ምዃን መሰልኒ ኢትዮጵያ ኣፍ ደገ ባሕሪ ከሰናይ ነበሮን ዝረፈዶ ተደማር 4 ኪሎ ኣባል ስምረት ፓርቲ ጣዕሚ ዓረዶም ኤርትራ ሃገር ንምዃን ምድላያ መሰላዩ ኮይኑ ግን ናይ ኤርትራ ሃገር ናይ ምዃን መሰልኒ ኢትዮጵያ ኣፍ ደገ ባሕሪ ከሰናይ ነበሮን ኣባል ቤት ምክሪ ውድብ ዲሞክራሲያዊ ስምረት ትግራይ ተደማሪ ጣዕሚ ዓረዶም ኣፍ ደገ ባሕሪ ብዝምልከት ኣብ ዝሃበው ውልቃዊ ርእይቶ ኢትዮጵያ ብታሪኽ ይኹን ናይ ባሕሪ በር ብዘለዋ ቀረቤታ ኣፍ ደገ ባሕሪ ዝግባእ ሃገር እያ ይብል ፖለቲካ ካልእ ገዲፍካ ናብ ባሕሪ ኣብ ቀረባ ይኹን ኣብ ርሑቕን እትርከብ ዝኾነት ትኾን ሃገር ናይ ኣፍ ደገ ባሕሪ መሰላ ሕልው እዩ ብዓለም ለኻዊ ሕጊ ናብ ባሕሪ ንምቕራብ ዝኽልክል ሕጊ ዘይምህላውን ኢትዮጵያ ብታሪኽ ኣብ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ዝነበራ ታሪኽ ፍሉጥ እዩ ሃገር ምዃን መሰል እዩ እትፀገም ዝኾን ግን እቲ ሃገር ናይ ምዃን መሰል ናይ ኢትዮጵያ ኣፍ ደገ ባሕሪ ብምዕፃው ዝተገብረ ምዃኑ እዩ ኢትዮጵያ ኣፍ ደገ ባሕሪ ክትረክብ ጌርካ ኤርትራ እውን ሃገር ክትከውን ትኽእል ምንባራ ገሊጹ ኣሎ ሓዱሽ ተደማሪ መቑሽሽ 4 ኪሎ ክምእርር ዝረፈዶ ተደማሪ እምባርከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብ ዝከንቢትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኽ ትግራይ والكحمة ما يتلعلى اللي قوتا ما يتليت إليه واننا يبغل حي ونبينا مقالو بحنبر وشفو تساباري ومدفع وجد راش شقاقاري بسنا درس عليان مبارري مقالو يتحذروا حلم لا يتسابراي وما لا ودول أمنا جداي على جنب معقلو جداي عروان ويوم معقلو جداي ما شوقان دي أعللو مقالو كم عرف نبرم ما تورويري كم انبسا بقحات فديدي معلاي ولد إلي قاقا مقالو ننجيدو ليتحذروا حالين داي تساوراي وما لا ودول أمنا عبويا بارو دشاتي تلعبخو عبو قرم غينا نعرفو ما حدا من الشير عدي لي قلبو مقالو توق سالي يسعد تسحاقاي عبون عقدم ممعضاي أبريسات على أي فكاراي مقالو هنجيدو ليتحذروا حلين داي تسابراي